يلا وصلتني هاد الدبابة ديال الكاميرات من arvadis.ma. الا بانت لك شي بلاصة غير هروب، فيها ثلاثة الكاميرات و l'antenne والضواو، كتحرك في كل الاتجاهات، وفيها لتحت حساس ديال الحركة وجوج كاميرات وستة ديال les LED، والفوق كاميرا اخرى وايضا ستة ديال les LED، وفي الجناب هاد les antennes. اللي مميز فيها هو انها ما خاصها لا ويفي لا ضوء، كتخدم غير بالنمره والطاقة الشمسيه، حيت كتجي معاها جوج الواح شمسية وايضا carte mémoire 64 جيجا فين كدس الفيديوهات. قنيت على واحد القنت باش نركبها، وها كي جات. جربت لوحة شمسية وحده مع التليفون وتما بدا كيتشارجا، مع الساك جوج كيشارجيوها في نفس الوقت. وها كي تتبان من التحت. لا لا، الهيبة فيها شله مزايا، اللي منها انها كتقدر تبرمجها باش الا داز قدامها بنادم في واحد الوقيته معينة كتبدا تغوت عليه وبالصوت اللي بغيتي. هاي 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 هاي، انت اي حاجة ديها. وكتبقى تابعه حتى كيحشم ويمشي بحالاته، والا ما حشمش فكتطلع لك اشعار باللي راه كاين شي انسان، وكتقدر تهضر معاه وتسمعه ويسمعك فين ما كنتي في كوكب الارض. كتقدر ايضا تزومي حتى ل10 المرات وكتشوف بالليل، وباش ما كتضيعش ال connexion وال mémoire كتبرمجها تسجل غير اللقطات اللي كتشد فيهم بنادم، وكتقدر ترجع ليهم وقت ما بغيتي. اللي مزيان فيها هو تقنية الذكاء الصناعي باش كتعرف على بنادم، وحتى الا شي حاجة تحركت من بلاصتها انت ما بغيتيهاش تحرك. الموقع في اول تعليق.